أولويات جديدة أعلنت عنها الأغلبية النيابية يبدو من بوادرها الأولى الخير، ويتصدرها التعديل على قانون المناقصات الحكومية بهدف تحصين المال العام، ومناقشة قانون جديد للتأمين ضد البطالة، ومناقشة تقليص مدة الحبس الاحتياطي. وقد تقدم بالفعل النائب عبيد الواسمي بتعديلات على قانون الجنسية الذي يرتبط به قضية غير محدد الجنسية أو ما يسمون بالبدون في الكويت، وهي من القضايا الشائكة في البلاد. ما كان مفهوما خطأ بأن هذه المسألة تدخل ضمن مفهوم السيادة، وهو فهم يعني يكاد يكون خاطئا، لأن السيادة في موضوع الجنسية هو حق الدولة المطلق في أن تضع المعايير التي تنسجم مع واقعها السياسي والاجتماعي وأن تفرغها بقواعد قانونية، لكن انطباق هذه القواعد القانونية على الحالات الواقعية والقرارات الصادرة عنها تعتبر قرارات إدارية عادية تخضع لرقابة القضاء، أو يفترض فيها أن تخضع لرقابة القضاء حتى لا يمكن بعد ذلك أن تكون ترجمة المعايير الواردة في قانون الجنسية ترجمة تحكمية. برلمانيا أيضا قدم طلب من قبل عدد من النواب يتعلق بتحويل قانون الجنسية إلى المحكمة الدستورية، بحيث تكون المنازعات حول الجنسية محل نظر القضاء. وفي هذا الإطار أكد النائب عبيد الواسمي أهمية هذا الطلب، على اعتبار أن هذا التعديل قد يحل مسألة الادعاءات المتعارضة بين غير محددي الجنسية والحكومة الكويتية. في السابق طبقا لقانون إنشاء الدائرة الإدارية كان يحظر على القضاء الإداري بالكويت النظر في قضايا الجنسية، وطبقا لهذا التعديل أصبح من الممكن في المنازعات المتعلقة بالجنسية أن تكون محل نظر القضاء. ولعل هذا الأمر ليحقق الانسجام الكامل مع القانون رقم 12 لسنة 1996 بالموافقة على العهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية، باعتبار أن الحق في تحديد الشخصية القانونية من الحقوق الأساسية التي تثبت للأفراد. الأمر الآخر أنه في اعتقادي بأن هذا التعديل قد يزيل عن الدولة جزءا كبيرا من حل الإشكال المتعلق بغير محددي الجنسية، نظرا للادعاءات المتعارضة بين هؤلاء الأفراد الذين يدعون بتوافر الشروط اللازمة لحصولهم على الجنسية الكويتية وبين ادعاءات الحكومة أيضا. تقدمت قبل قليل بطلب تحويل قانون الجنسية إلى المحكمة الدستورية. قانون إنشاء الدائرة الإدارية يتحدث، الفقرة الخامسة منه تتحدث عن أنه لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية، وهذا يتعارض مع المادة 166 من الدستور التي تنص على أن حق التقاضي مكفول.